لا يمكن كنت 13، وهو يعني قدي نفس العمر. فكان هو كتير كتير يحبني وهيك وما بعرف شو يطلع حقني وانا اهرب منه. انا كنت قال انه هو ما يعجبني، كنت معجب انا بواحد تاني. يلا هواء البعث بس. فالمهم كان شو، كنت انا بس انزل عند خالتي على بيروت. بتعرفي لهجة امك بعبكية اكتر منك؟ بعرف كتير، هي لهجتها عن جد بعبكية. انا لا هيك خفيفة لانه بابا فلسطيني يعني. ماما بتسلم عليك. ايه فوقتها فكان هيك يجي تحت البرندة نكون واقفين على البرندة انا وبنات خالتي مثلا سهرانين وهيك او شيء، قام هو يوقف تحت ويصير يغني الاغنية. بعدني متذكرتها بعدني متذكرة الاغنية، حتى مش مثلا بعدني متذكرتها كل مرة كلام بتعرف، هي كانت اصلا بعدها مش خلقانة، بس زهراء مثلا بنات خالتي وهيك كلهم متذكرين، كان كل يوم يطلع يغنيها. ليش هيك ازرق عندك؟ لازم بس يوقف قدام بيتك ياخد صورة عشان إذا يطلع الصورة. اوكي فهمت. أنا غنية لا لا ما حقولها، بركي شي مرة حطيت أنا بال live يصيروا هاي يحكولي. أنا بعرف شو هيك يعني حركات. سكتي لا تشرحين أكثر من كده حرام. هو هلا يعني هو هلا مثل رفيقي، بس عنده أفلام كتير. هذيك المرة شفت، لأنه هو يعني عنده رقمه وهيك وأنا عندي رقمه، يعني هو كتير مع عائلتنا ومع ابن خالتي صاحبه وهيك. فكان مع سامي مالك. مرحبا أهلا يوسف. لا لا هلا ما شفت الفيديو اللي عملته والله نسيت يا زيد. وين بعته انت؟ شكلها عصتني هون بلشي ايش كان بعيد. لا هو هلا مش بكندا، هاي القصة كانت من زمان، كنا ببيروت. شوي ستيفن صح صح خلص عشان هيك ما احكي. لساته لهلا هيك ولا تغيرت. لا هو كيف بدي اقول لك يعني، مثلا هلا انا مثلا اذا بحكي معه انه هو هيك هيك بصير، عرفتي بيرجع هيك بفوت قصص حب وما بعرف شو، بس انا ما بحكي معه ابدا. ف يعني بطل في هيك شي. شو الاخبار؟ تمام وانت؟ بس هو يعني هو ضل كتير وقت طويل هيك انه حب ما بعرف شو هيك بس انه انا ما كنت ابدا يعني اعطيه فرصة، فما صار شي. كنت بعدني صغيرة اي حب. It's man looks scary. Hi monster, how are you? يعني خصلة أطول من خصلة لأنه أنا بقدر أعملهم طوال، بقدر أعملهم قد بعض، بقدر لا. أنا قد حسب قد إيه بسحب من هون ومن هون. You know I love your voice. I know. بعرف شو معناها اسألي زهراء. شو هي؟ لوز لوز. No entiendo que habla. Oh, yo hablo Arabic. كنت بعرف صغيرة على أساس أنت مش صغيرة. لا بس كنت إنه أصغر بكتير، يعني كنت وقتها كان عمري يمكن 13 تقريبا. شو السؤال؟ ايه وهيك يعني بس. صح صح دانيا، شوفي حتى لما صرت أنا high school، بآخر سنة من ال high school، مع إنه هو مش مع المدرسة أبدا، بس بس وقتها بهديك الفترة ما بعرف يمكن رجعوا اجوا سكنوا بنفس الحي اللي نحن ساكنين فيه، وصار شي هيك، فصار هو يبعتلي ويحكيني، ورجع انه هيك.